اسألني. للذكر مثل حظ الأنثيين، الأنثى تأخذ نصف الذكر في 4 حالات، وتأخذ ما يساوي الرجل في 10 حالات، وتأخذ أكثر من الرجل في 30 حالة. وهذا كلام في الفقه. ثاني أوضح، قانون الميراث الأمريكي عبارة عن 8 مجلدات في الدستور الأمريكي، وأنتم أهل قانون وتعرفوا الدساتير. 8 مجلدات. قانون الميراث الإسلامي 10 أسطر، لا تخرج عنه أي حالة في العالم. لو أن أي إنسان في العالم أدخل مسألة على الحاسب الآلي وأعطاها للفقهاء الذين وضعوا جدول الميراث، يخرج الحل فورا وبدقة تذهل أي إنسان. مثلا يموت رجل ويترك له أبا وأما وتوأم بنتين رضيعتين عمرهم شهر. الأب ياخد السدس والأم تاخد السدس اللي هم الجد والجدة، والبنتان تأخذان الثلثان، يعني البنت ضعف جدها، فإذا المرأة ضعف الرجل. هذه حالة. لو أننا درسنا في حالات أن المرأة تأخذ أكثر من الرجل، وفي حالات أن المرأة ترث والرجل لا يرث، 4 حالات فقط هي التي تأخذ المرأة نصف الرجل. إذا نظرنا إلى المنظومة الإسلامية في معالجة مسألة الميراث، نجد أن الولد يأخذ مثلا 200,000 مثلا، والبنت تأخذ 100,000. بالنظر المجرد دون فهم البنت مظلومة، كيف تأخذ 100,000 والولد يأخذ 200؟ لكن المنظومة الإسلامية تقول هذه فاطمة عندها 5 سنوات، وأخوها أحمد توأم معه عنده 5 سنوات، هو أخذ 200,000 من ميراث أبيه وأخذ 100,000. ما القضية؟ تحجب 100,000 للبنت. يكبر أحمد يريد أن يتزوج، يجب أن يشتري أو يؤجر بيتا، وأن يؤثثه من ألفه إلى ياء للعروس القادمة، ويذهب إلى العروس ويشتري لها شبكة ثم يعطيها مهرا. فاطمة حجب لها 100,000، يأتيها خاطب ليعطيها شبكة ثم يعطيها مهر ثم يؤثث بيتا. أصبحت فاطمة تملك بدل 100,000 200,000، وأصبح أحمد يملك ماينس 200,000. إذا الإسلام لما قال أن البنت تاخذ نصف هذه القضية، فإذا كبرت فاطمة صارت مسؤولة بعد أن كانت مسؤولة من أخيها أحمد، صارت مسؤولة إذا زوجت من زوجها، فإذا مات الزوج مسؤولة من ابنها. هذا هو الأمر الأول. أما نظرة الإسلام للمرأة فحدث ولا حرج. الإسلام إذا قال لك الذي يحاول الإسلام عنصري وأنتم ترون عنصريتنا، نقول لا. عندنا سورة مريم أم روح الله عيسى عليه السلام، ليس هناك سورة في القرآن باسم إحدى زوجات النبي. هل في القرآن سورة لخديجة أو لعائشة أو لحفصة أو جويرية أو صفية؟ إنما لمريم. والذي يعني سبحان الله ذكر عن مريم في القرآن ومدى إجلالنا لهذه الإنسانة العظيمة حجة على المسلمات وغير المسلمات غير المحجبات. يعني كل يحب مريم، لا أحد في العالم من النساء ولا الرجال إلا ويجل العذراء البتول مريم. لكن على فرض جدلا أن هذه صورتها، هل رأيناها حاسرة عن رأسها أم أن رأينا خمارا جميلا على رأسها؟ فإذا كانت هذه صورة مريم كما يدعون، إذن هي حجة على المسلمة غير المحجبة وغير المسلمة غير المحجبة. ولذلك هل الراهبة التي نراها محجبة هي مكلفة بالإنجيل والغير الراهبة غير مكلفة بالإنجيل؟ هذا ما لا نفهمه. أما نقول للمسلمة غير المحجبة كلاما أشد قسوة. أقول دائما إن القلم
رفع عن ثلاث: عن الصبي حتى يبلغ، وعن النائم حتى يستيقظ، وعن المجنون حتى يفيق. هؤلاء الثلاث لا يكتب عليهم شيء. الملك يعني ملك لا يكتب عليهم سيئة، خلاص يعني لأنه مش مكلفين، عقل مسلوب. إذا التي بلغت 20 أو 30 ولم تتحجب، هي جاء مثلا تجلس مثلا، لا داعي ان تنظروا ناحيه الست مش محجبه اللي عندها 30، لا يعني بضرب مثال يعني، لا مثلا. فهي اولا هل هي صبيه؟ يعني صغيره لم يجري عليها القلم بعد، ام بالغه؟ بالغه. طب وهي تكلمني واكلمها عن الحجاب، هل هي نائمه ام مستيقظه؟ مستيقظه. الحاله الثالثه ايه؟ مجنون. لانها تريد ان ترد الامر على الله. تقول يا رب والله الصلاة جميلة وأنا أصلي، الزكاة وزكي. الراجل الشيخ علاء اللي يشجعها على التبرع تبرعت، صيام نوافل مصوم، حج نحج. لكن أمر الحجاب ده مسألة شو يبتدي يسأل بقى، هو في آية في عن الحجاب؟ والله لا والله. فين؟ في كتاب اسمه القرآن. معقول؟ والله معقول. فين بالضبط؟ والله في سورة النور وفي سورة الأحزاب. يا سلام، يعني دي آيات الحجاب لا أول مرة، لا إله إلا الله. طيب على كل يا سيدنا الشيخ، والله لما يأذن ربنا، لا ربنا أذن من 1500 سنة وأنت اللي بتستعبط، خلي بالك. يبقى إذا هي بتستقبل لدرجة أن الله قد أذن لها من 1500 عام بأمر الحجاب. وقالت عائشة لما نزلت آية الحجاب: إذا بنساء الأنصار في صلاة الفجر تقطع كل أخت خمارها نصفين وتعطي أختها، فخرجنا من المسجد كأنهم الغرابيب السود. إذا مسألة عندما أريد أن أقنع للمسلمة كلام ولغير المسلمة كلام، للمسلم كلام ولغير المسلم كلام، لأن المسلم أصلا غير المسلم إذا قلت له إن القرآن، أنت قلت إن القرآن يقول، أصلا غير مقتنع بكتاب الله، فلا بد أن نتحاور عن طريق العقل. طيب نأتي لمسألة أخرى. يقولون إن الإسلام يعني في طريقة العرض أحيانا الذين يعرضون الإسلام يعرضونه عرضا عنيفا، والإسلام دين لا يعرف العنف ولا يعرف الصوت المرتفع، ولكن يعرف النبرة الهادئة المنطقية التي تتحدث بيسر. تعال إلى القرآن. إذا كان يعني الذين اخترعوا ويندوز 95 وويندوز 98 والميلينيوم تدرج الحاسب الآلي إلى هذه الدرجات من التقدم، عندما يأتي الذي وصل إلى ويندوز 95 فلما جاء 98 يعني مش ألغاه وإنما أكمل الخلل الذي كان فيه، ولما جاء نظام الميلينيوم يعني أكمل هذا الخلل. طب إذا قلنا إن اليهودية لأنها أول دين من الأديان الثلاثة التي نقر بها جميعا، نمثل أنها جاءت في التاريخ كويندوز 95، وجاءت النصرانية ب98، وجاء الإسلام جاء الباب الأخير من هذا الباب. كيف للمخترع أو المكتشف الأخير هو من باب أولى أن يلغي من قبله، لكن الأغرب من الخيال أن من قبله يلغي من بعده. يعني هذا هو الغير منطقي. بمنطق آخر، عندما يأتيني اليهودي ويقول أنا إذا مت سوف أدخل الجنة، تقول له لما؟ لأنني أؤمن بموسى وبالتوراة، فأنا أفرح كمسلم وأقول له هنيئا لنا الصحبة. والله يا مؤمن أنا إن لم أؤمن بالموسى وإن لم أؤمن بالتوراة كمسلم لن أدخل الجنة. من ضمن شروط دخول الجنة أؤمن بموسى والتوراة التي نزلت عليه. وإذا قال النصراني والله أنا أدخل الجنة عشان روح الله عيسى والإنجيل، قل أبشر لقد حجزت بجوارك مكانا إن كان كلامك صادقا، لأنه لا يجوز لي أن أكون مسلما إلا إذا آمنت بالإنجيل الذي نزل على عيسى وبعيسى نفسه. فإن كفرت بعيسى صرت كافرا كمسلم، وإن كفرت بموسى صرت كافرا.
وأنكرت التوراة التي تلقاها موسى